مساء الخير البنات. اليوم في هذا الفيديو راح نتقاسم معكم مشترياتي من افضل المحلات في فرنسا واللي هو اكسيون. جبت لكم هذا الفيديو اللي حنزله لكم ونشترك معكم فيه، يعني نبارطاجيكم ونتقاسم معكم مشترياتي من محل اكسيون. ان شاء الله راح يعجبوكم، ولا انتم تسكنوا في فرنسا ضربوا دويره. Bien، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتكم قناة لوندا ديزرت شمس الحياة، مرة اخرى مع مشترياتي من le magasin Action اللي داير حاله في فرنسا number 1 من بين les magasins discount، parmi les meilleurs magasins en France et parmi les meilleurs magasins et les préférés نتاع les Français en France، وكامل les citoyens français كامل اللي عايشين هنا في فرنسا ils préfèrent ويروحوا يشروا من اكسيون. علاش؟ لانه الجودة العالية الرفيعة، وايضا par rapport le prix او السعر المناسب، le prix raisonnable. Voilà، donc هذه هي. Donc ça m'a coûté كامل هاد le petit. نبداو بالمشتريات. راح حبيت نبارطاجي معكم مشترياتي من اكسيون اللي معروف bien sûr ومحبوب. نبداو بحاجة الاولى اللي هي الحاجة الاولى اللي شريتها، c'est un petit sac cadeau pour offrir des cadeaux ولا si tu veux offrir un petit truc، ben c'est présentable، c'est joli، en plus c'est pas cher du tout. هذا le tapis، donc نقرا لكم السعر شحال شريتو. Donc le tapis qui m'a coûté 10 euros. عجبني بزاف هذا le tapis، je sais pas pourquoi mais j'ai voulu l'acheter، finalement je l'ai acheté. باش تشوفوا معايا هاد le tapis راح نديرو في الكوزينة تاعي. شوفوا بالطول، جاي بالطول، راكم تشوفوا، qui m'a coûté 10 اورو. كل واحد السربيته تاعو، وخيرتها في هذا la couleur هكذا باش c'est mieux pour moi، c'est la meilleure couleur، genre sombre، اللون القاتم. علاش؟ Parce que الدراري الصغار ما يولمهم وما يليق لهم غير اللون القاتم، على خاطر يوسخوا بزاف. Donc je pense que vous êtes d'accord avec moi. Ça m'a coûté 1,35€، voilà. وثان ماهيش صغيره، c'est une serviette vraiment تاع les cheveux وكبيره، الله يبارك، راكم تشوفوا 1,35€، ça va je pense. Voilà، donc un kit تاع ال pâte à modeler فيه 5 pièces. شريت une bassine، ça m'a coûté 1,49€، باش تغسلي فيها المواعن، اي حاجة اللي حبيتي. المهم كل وحده، كل سيده، و انا باش صراحة parce que pour l'instant la machine تاع lave-vaisselle تاعي راهي حابسه، راهي en panne، donc نغسل في المواعن بيديا. Voilà، plus balayette، ça m'a coûté 98 centimes، وخيرت في اللون الاسود، نموت على اللون الاسود. Voilà، و bien sûr راكم تشوفوا هذا ال sachet الله يبارك معمر ومازال واحد اخر باش نديرو المشوي. 67 سنتيم، كاين 100 pièces، 100. شوفوا هادو فيهم 1.18€. هادو les paillettes اللي راكم تشوفوا فيهم، اللي يديروهم في الشعر، في العراس، في المناسبات، في العيد الميلاد. دوكا واش راح نجبدو؟ Voilà، هادو هما اللي خصوني، les couverts، voilà، فرشيطه، مغرف، الموس، وثان مغارف الصغار اللي ما لقيتهمش. على باليش est-ce que الدراري ياكلوا الياغورت ويلوحوا في la poubelle، je sais pas الا نحصلها فيهم ولا je sais pas. المهم 6.95 كيما راكم تشوفوا. Voilà، من Action، ça m'a coûté 6.95، فيهم 16 pièces او 16، voilà 16. Voilà، كاين واحد ال produit تان انا ننصحكم به من اكسيون اللي هو pour le gommage، باش تحكي ظهرك. Voilà، كيما راكم تشوفي هنايا راهم دايرين واحد le dessin باش اللي ما لحقتيش ظهرك bien sûr تحكي ظهرك وتقراطي ظهرك وتفروطي ظهرك غير بهاد العفسة. جبتها معاكم وتشوفوها نتوما اللي حبيتو تهدوها للناس الكبار، لباباكم، ليماكم، لجداتكم، لخالتكم، لعمتكم، je sais pas ليكم. شوفوا كيفاش تحكمي منا وتزيدي تحكمي منا، وراكم تشوفوا الدروس اللي فيها. Arrête de faire le bruit s'il te plaît. شوفوا هادو هما اللي ça gratte، تحكمي هاك تحكمي هاك وهاك وطاطي في la douche. عندك le cou تاعك تحكي، ما تحلي ما حتى حاجة. يماك ماهيش عندك، راكي ما كيش معاك، ماهيش في الغربة وحدك، قراطي حكي نحي كامل la peau morte، طلقي الماء سخون في la douche في الحمام وليك ليا المولوديه ونحي كامل la peau morte. و franchement y a rien à dire. 1,44€، c'est gratuit. C'est des idées aussi hein. راني نعطيكم des idées باش تعرفوا. 4,79€ فيه le symbole تاع البحري. تي ولادك مع القهوه، مع petit déjeuner ولا مع ال goûter ولا كما راكم تشوفوا les barres chocolatées. كاين بزاف بزاف من les كاين بزاف les marques. انا نحب Mars، pourtant انا زايدة في juillet mais نحب Mars. Donc voilà، فيها 10، OK، فيها 10. Oh là là. Donc voilà، Mars un paquet فيها 10 ب 3 اورو، ب 1,19€، 180 غرام. Voilà les brosses à dents، عندكم 4 pièces، plusieurs couleurs، 1,44€، la marque Colgate bien sûr. على بالكم كل شهر لازم نبدلو او نغيرو فرشاة الاسنان، c'est vraiment important et vous pouvez la stériliser، mais le plus important c'est bien sûr de changer les brosses à dents. ونخمو باش نغسلو سناننا ضد التسوس. chewing-gum نتاع النعناع الاخضر، النعناع الاخضر او la menthe verte، بشحال؟ ب 2,49€. Voilà، واحد، زوج. و bien sûr جبت لكم واحد الحلويات اللي حبيتو تشروهم الا مازال ما ذقتوهمش، bien sûr ب la vanille، 1,19€، يذوبوا في الفم كيما الكابريس تاع الجزائر. انا جبت لكم واحد العفسة شابه بزاف لعشاق اكسيون وتحبوا تاكلوا الحلوة بزاف بزاف والسكاكر والحاجة اللي تكون. Voilà، donc كيما راكم تشوفوا بهذا la boîte، نفتحوها، voilà داخل hop، voilà تجي كيما هاك hop. شوفوا الداخل يجو شغل كيما السيجار، un délice bien le gourmand. انا نحب le goût. خليني ندير، ما نحبش كي تبدا دير هكذا. Donc ça m'a coûté 2,29€. Chocolat noir مع ال caramel salé 300 غرام. Voilà، donc شوفوا شحال فيها. كي تحبي زعما مع صحاباتك ولا ديرها في la voiture من داك tu grignotes، c'est un délice، c'est un vrai désir، c'est un vrai plaisir، c'est rien à dire. Voilà، ودوك عندكم les crayons de couleur، il y a 12 pièces، 39 centimes. Voilà، donc انا وليدي يلزم له bougie d'anniversaire، bougie d'anniversaire 12 pièces، 12 وحده plus un support، يعني فيه الشمع واللي تحطي داخله الشمع، 79 سنتيم او 79 سنتيم. Voilà pour les anniversaires، المناسبات. Voilà، deux bâtons de colle bien sûr، فيه زوج parce que انا واحد عطيتو déjà لوليدي، واحد دوك نعطيهم parce que يخصهم. Alors deux bâtons de colle، ça m'a coûté 83 centimes. Tiens Younes، c'est pour toi. Mets dans ta trousse. Voilà، وهاد stylo Bic كيما راكم تشوفوا، normalement كاين زوج، واحد عطيتو لوليدي. فيهم plusieurs couleurs، voilà، فيه الروج، فيه le noir، فيه le vert، فيه le bleu. Voilà، donc 1، 2، bon، 1، 2، 3، 4، 4 couleurs، voilà، de la marque bien sûr Bic mini stylo، stylo bille، 4 couleurs، 1,99€. Tiens Younes. Merci. Alors, je mérite un bisou ou pas؟ Oui. Merci. Alors معكم les post-it. Les post-it على بالكم فيهم 100 ورقه، bien sûr تلصقوها في الفريجيدار ولا في ال meuble، في الكوزينه، المهم باش pour se rappeler الا كان عندكم rendez-vous عند الطبيب، ولا pour noter un numéro téléphone، ولا ثان aussi par exemple تكتبوا واش راح طيبوا la journée تاعكم، savoir se programmer، s'organiser، للتنظيم وباش تعاودوا تتفكروا واحد كاش عفسه هكا ولا. المهم فهذا c'est très important. انا بالنسبة ليا ديما. Voilà، عندكم هنايا un rasoir homme فيه 10 pièces و 79 centimes. Voilà les lingettes، les lingettes de marque Alvira، 1 euro، 1,38 euro، وفيه 25 pièces و 25 من lingettes، وتقدروا ديروهم bien sûr في ال sac، évidemment pour se démaquiller، باش تنحوا المكياج تاعكم. و bien sûr مكتوب فيهم اكسيون، فيهم 10 les chiffons، شحال؟ 1 euro، 1,49 euro. وهذو ما يخطيوش من الدار، الزماقره يموتوا عليهم، الزواوله يموتوا عليهم، وثاني à chaque fois vraiment يشدوا شوية في الكوزينه. سقسي اي ميغريه هنا في فرنسا، قولي لها est-ce que تعرفيه هادو les chiffons، هادو les lingettes، تقول لك bien sûr نعرفهم وهما اللي مسلكني في الكوزينه. Voilà، et ben c'est pas cher du tout، je les ai adaptés. باين عليا العيا، والله العظيم راني عيانه شويه، pourtant j'ai fait la sieste ومازالني عيانه. Heureusement que j'ai pas repris le travail. راني عيانه بزاف ومانيش، j'ai même pas envie de travailler en vrai، راني حابة نزيد نريح، c'est pas facile. Voilà، وتقيشرات 3 pièces pour garçon ب 2 euros، ب 2,29 euros، و bien sûr شابين بزاف بزاف. Donc انا نوصيكم les boxers، les chaussettes، غير شروهم من Action parce que c'est de la qualité. وثان voilà les élastiques، كامل نحتاجوهم في الدار باش ما تبقايش تحبي طيبي في الكوزينة ولا تنفح لك تعجني ولا تكوني bien sûr تلمي شعرك. Ça m'a coûté 99 سنتيم، بنتي اللي شراتهم. Voilà، تحبي ديري ضفيرة، تحبي ديري queue de cheval، demi queue de cheval، voilà، donc باش ترضي شعرك et tout، c'est vraiment important. Il y en a beaucoup، كاين بزاف. وهذا العفسة كما راكم تشوفوا فيها، ça m'a coûté 8 اورو، راكم تشوفوا شابه بزاف. Voilà، donc 8 euros. Spatule en bois، 89 centimes des spatules en bois. كما راكم تشوفوا هذا الملاعق من الحطب، البومبو، كي نحمس بيهم ولا bien sûr j'aime bien هادو de préférence، هادو je les préfère على l'inox باش ما يديروش ça grince pas، صوت واحد ال bruit شغل. Donc هادو sont très calmes et voilà، pour faire les sauces، pour تحمسي، باش تحركي، c'est vraiment، c'est trop، moi je préfère ça، c'est pas cher du tout. كاين زوج en plus، زوج تحطيها فوق نيفك هنا، واحد العفسة شغل تحطيها فوق نيفك ومن بعد واش دير؟ تنحي لك les points noirs. اللي عندهم ال problème تاع les points noirs. شحال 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 شحال؟ 99 centimes pour les intéressés. البنات ولا غير عييت باش نمد les prix. المهم الا حبيتو تروحوا لاكسيون تلقاو هنا. Donc هادو كامل. 2 euros la boîte باش تعرفوا، 2 اورو هذه la serviette باش طمي بها شعرك. راني نزرب شوية البنات باش الاخر. و 1 2 3 4 5 6، 6 تاع ال rouge à lèvres البنات. Voilà، 6، 6 تاع les rouges à lèvres. Voilà، و كما راكم تشوفوا عيش يا القليل. Voilà، اللي حبيتو تروحوا لاكسون ضربوا دوره، مازالهم كاينين. روحوا شوفوا les prix تاعهم، parce que انا عييت ولا غير عييت، je suis fatiguée، ما نقدرش نزيد نعاود نشوف في ال ticket. كاين هادو شريتهم les cahiers aussi، وهادو les petites fourchettes نتاع ال pâtisserie. كاين 6، كاين 6. Voilà، وهذه c'est un gel douche marque Reebok pour homme. وانتهت الجلسة مع bien sûr نختموها مع ال Capri-Sun. Voilà، ضربنا زوج انا وبنتي ووليدي داخل طوموبيل. Voilà، في بلاصة ما تشري هذه وحدها وقيله 50 centimes، c'est ça، وحده بوحدها 50 centimes. Donc كي تشري paquet يستقام لك احسن، donc تربحي كفا، انت راكي رابحه. Donc voilà، pour économiser باش تقتصدي. وهادو هما المشتريات نتاعي من اكسيون، ويبقى اكسيون من بين افضل المحلات discount، وايضا اللي تكون عندها المنتوج تاعهم او ال produit نتاعهم اللي كان عنده ايضا l'efficacité، الفعاليه، الجودة العاليه، وايضا le prix او السعر يكون مناسب جدا، و على حساب الناس كامل تقدر تشري. Voilà، الى عجبكم المشتريات نتاعي، شكرا على المشاهده، شكرا على ال like، شكرا لكم جزيلا، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام الله عليكم، احبكم في الله، الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.